أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ألم وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعله كعصف مأكول فجعله كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله